صباح النور. وليت بيتوتيه مع ايمان. بعدا للملاحظه، بزاف الناس كيسولوني ايمان كيفيا، واش مشات، واش باقا معاك؟ مازال معايا ومرحبا بها، وكتقلب مسكينه على الكرا، ولكن قلت لها شوفي خذي السوارت، انا عندي الدار خاوية وعندي داري اخرى، خذي السوارت وبقاي هنا. كتقولي لا ايوا خليك معايا ونسيني. كنقولها ولا مشيتي كريتي شكون غيونسك؟ يعني هي ما هي اللهم بقاي معانا. ونصراحه ونساتني ونسناها. واليوم بعدا بالضبط الحمد لله فقت شوية من الصدمه. اليوم ناضت بخير وعلى خير، اما هاد الايام الاخرى كانت محطمه. اليوم عاد عطيتها التليفون، اللي بغى يسول فيها دخلوا عندها وسولوا فيها ودعيو معاها وعطيوها l'énergie positive. خلينا من داكشي négatif، وان شاء الله هذه مرحلة وغدوز. صراحة كانت صدمة قوية لا عليها ولا على جميع الناس، ولكن هادشي كله غيدوز. كلنا كنعيشوا المشاكل، كنا كنطيحوا وكنوضوا، والدقه اللي ما تقويك ما تطيحك. ديما هذه خذوها في الحياة ديالكم.